يلا عاد امشي خلينا نروح قبل لا نتأخر على الامتحان، المديرة النوب تطردنا. اي هم صحيح. هلا، شلونك آيات؟ شلونك علي؟ الحمد لله زينين. الحمد لله، وانت شلونك؟ زين الحمد لله. شلونك بالامتحانات؟ لا يكون جايبة صفارة؟ لا حبيبتي ما جايبة أصلا، بالإسلامية 100 وبالعربي 98 وكله درجات 100. فطيمة لا تكذبين، احكي الصدق. لا أنا جاي احكي الصدق. بعد وانتي؟ لا يكون انتي قابلتي في الخمسينات والأربعينات. لا حبيبتي ايش قالوا علي قابلة فطيمة؟ لا الله مو مكتوب. احترمي نفسك. لا انتي احترمي نفسك. اهو هم راح يتعارفون، هسه سكتي. ترى انتي ليش تلطشين؟ هسه انا الميتة عليك؟ والله الله قبل. هسه كافي، يلا امشي علي خلينا نروح هناك، احسن ما قاعدين يم وساخة. آيات. هسه نشوف نتأخر بالامتحان كله من ورا فطيمة ومراد. بمحدودك احسن لك، لا تخليني اطلع وجهي ثاني. كلش خطر. وش يلا راح تبلش الامتحانات. بس. ايه همزين راحوا الجهال، هسه البيت صار هدوء. انا رايحة اليوم الأسئلة كلها صعبة، أنا أقول لك غششني، ايش بدك تغششني؟ عند ربك همزين ما راح اركض انا الاستاذ، كان بالضبط. هسه هم يدور دخلي أوقف هنا، هسه قبل أروح يمهم ولا أعبرهم. وقفي آيات، وقف هاي. ها أستاذ، هسه بس لا شافني بالامتحان تدخل. ها أستاذ تفضل. أنا من الساعة شفتكم تغشون بس ما حكيت وقلت ما أرزلكم، هاي أول مرة وأخير مرة أشوفكم، إذا بعد غشيتوا أوديكم للإدارة. ليش تغشين أنتي آيات من أخوك؟ ها؟ أنا شفتكم بس ما حبيت أرزلكم قدام الطلاب، هاي أول مرة وأخير مرة، المرة الجاية فصل عام الامتحان ما تدخلين تمتحنينه. يا أستاذ صدقني ما غشيت أصلا، أنا أغش أصلا درجاتي كل 97 98. لا أستاذ إحنا ما نغش. هاي أول مرة وأخير مرة، إذا بعد شفتكم الامتحان أحرمكم تمتحنونه. شوف طلعت غش من أخوها، أستاذ قلت درجاتي كل 97 وعالية، هيا الله. هاي شنو طلعتي قشاشة انت واخوك، أمي داكم بعد ولا نصحتكم، أمي داكم تحترم نفسك احنا ما نقش. شلك بيها آيات، شلك بيها حاجة، طلعتوا قشاشين إلا بالله مو عليكم. وإذا قلت لأمك، أمك تتقدم متأخر. اي والله مثل لا نعيد. أنا ما صاحب قشاشين. أقول لك همزين ما مكبرين، لا مكبرين بالضبط. اي والله ما كنا نمشي، خلينا نروح للبيت. ها جابكم. هاي شبيك جبتي؟ كأنك مصدوم من عندنا، يعني هذا الموعد لازم نجي بعد كل يومين غير امتحانات. وأنا بالنسبة لي كلش تعبانة، راح أروح على فراس وأنام. أنا راح أروح أدرس. والله لا تخرب. كان البيت ايش محلاته هدوء، هسه اجوا راح ينقلب الجو. إيه، كلش تعبانة. أقول لك آيات عندنا امتحان إنجليزي والإنجليزي كله صعب، قومي درسي. يا والله أنا راح أتعب روح على مواد الإنجليزي. لا أنا لا أمشي راحتي.